سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم حبيت ندير معكم التحلية اللي راهي دايرة حاله تاع الموز والكراميل، بزاف بنينه ساهله توجديها في وقفه. خبي هذه الوصفة في عينيك رمضان باش ديريها للسهرات ان شاء الله. وهيا نروحوا نديروها كيف كيف. نبداو بسم الله. نسحقوا زوج حبات بنان، نسحقوا كاس سكر، كاس شونتي، ونص كاس حليب، نسحقوا عطر الليمون، les boudoirs، زبدة، نسحقوا ال flan caramel. ونروحوا نبداو بسم الله. نديروا كسرونه تكون شوية ثقيلة، نديروا فيها هذاك الكاس تاع السكر، ومشي كاس معمر، شوية ناقص بصبع هكاك. نديروه في هذيك الكسرونه ونخلوه حتى يبدا يذوب، ما تخلطوهش كامل حتى يبدا يذوب. كي يذوب تقدروا تخلطوه باش يذوب لكم كامل. ومن بعد زيدي له كي تشوفيه ذاب هكا زيدي له مغرف تاع زبدة، وزيدي له ما تخافوا منه ما والو، ما يتحجرش. ومن بعد زيدي له باطا flan caramel هذه اللي نعرفوها كامل، وخلطيهم مليح وخليه حتى يذوب لك هذاك السكر، ما تخافي منه ما والو. ومن بعد فرغيه في حاجة وخليه يبرد parce que نسحقوه من بعد. في غامكه واحد اخر نديرو الحليب شونتي ونطلعوها مليح. ومن بعد نزيدو عليها 3 boîtes تاع ال flan caramel هذا. تقدروا ديروها ب goût واحد اخر، زعما شوية يبقى ليكم وشنو هكا تجي بزاف بنينه، والكراميل يمشي بزاف مع البنان. درت هذوك 3 بايط تاوعي وزدت طلعتها مليح، وابقاو تطلعوا فيها باش تطلع لكم مليح، ماشي غير شوية وتحبسوا. ومن بعد انا اختياري زدت شوية عطر الكراميل، تحبي ديريه تحبي ما ديريهش. وكملت طلعتها مليح حتى تطلع لكم كيما هكا، ما تخافوش منها، يتبان لكم باللي شوية liquide، بصح من بعد كي ندخلوها للفريجيدير اي تزيد تشد روحها. ومن بعد فاش نغطس les boudoirs تاعي، تحبوا ديروا قهوة، تحبوا ديروا كيما انا درت حليب وزدت له l'arôme تاع الكراميل، ثاني يعطيكم goût بزاف بنين. ديروها حلوها شوية في الحليب ومن بعد غطسوا les boudoirs تاعكم وستفوهم في البيركس اللي راح ديروه ولا في ال moule اللي راكم حابين ديروا فيه التحلية تاعكم. انا درت فيه هذا ال carré، ستفت كامل les boudoirs تاعي، ستفوهم مليح، ما تخلوش بيناتهم فراغات باش تجيكم شكلا ثاني مليحة. ندير نصف الكريمة اللي كنت درتها بزاف بنينه، نستفها مليح نسقمها. وهنا ثاني اختياري، انا كان عندي البنان بزيادة وكانت عندي حبه شوية كحلة، حبيت نديرها من الداخل، ماشي obligé، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. ستفت كامل هذاك البنان تاعي، ومن بعد رحت درت الطبقة الثانية تاع les boudoirs مور ما غمستهم toujours في الحليب والكراميل ولا قهوة اذا كنتي درتي قهوة، même بالقهوة تجيكم goût بزاف بنين. ومن بعد زدت كمية تاع الكريمة من الفوق وسويتها مليح مليح باش يخرج لي الشكل شباب. ومن بعد عاود درت البنان، وهذه هنايا لازم تستفوهم مليح parce que هذا هو الوجه تاع التحلية تاعكم باش يخرج لكم شباب. ستفت كامل les tranches تاع البنان اللي درتهم. راح تستمتعوا نتوما ديروا في هذه التحلية parce que المراحل تاعها بزاف ساهلين وحلوين. كملت هكا ستفت les tranches تاعي هذوك تاع البنان، ومن بعد رحت درت الكراميل اللي كان برد لي. ديروه مع الاول، ما تخلوش حتى التحلية تبرد في الفريجيدير ومن بعد ديروا عليها الكراميل parce que البنان راهو يكحال لكم. درتو كيما راكم تشوفوا، سقمتو مليح، شوفوا كيفاش جاتني ما شاء الله. وهنا تحبي تغطيها قبل ما تدخليها الفريجيدير باش ما تديلكش ريحه الماكلة. هنا كتبردت لي قدمتها، ما خلاوش منها tranche، جات بزاف بنينه. نتمنى تجربوها تستمتعوا بها، ونستنى تزوروني ان شاء الله في انستغرام. تهلاو في رواحكم، اني خليت لكم انستغرام لهنا. نتلاقى في الفيديو الجاي، تهلاو في رواحكم، bye.